حياك الله. هلا بيك عمي، هلا هلا. مأجور. مرحبا. ان شاء الله. اجر للجميع ان شاء الله. الله يعطيك والسلامة الصحة والعافية. والعمر، الكل الكل، مو الله بس لي. يسلمك. الكل. عجبت. الكل. رسالة عظيمة. الله يعني ما شاء يخليك الله عمي، بهذا الله العمر يستر وجاي عليك. تخدم. الله يستر عليك، احنا صار لنا 20 سنة بهالبكان، يمكن 20 15 بهذا البكان، يعني هاي قهوة نوزع هنا. موفق والله عمو. حتى موفق. ابن الناصريه العام اجى وقال اتذكرك حج نشرب قهوة من يمك. والله العظيم. كل سنة تخدم؟ كل سنة اخدم، اوزع قهوه، بس انا هاي شوف وراي اللي شو اسمه هاي اللي. اي موفق. اي والله، الله يخليك. عمو، شو تريد مني الامام موسى بن جعفر عليه السلام؟ اريد الصحه، مو بس لي، لكل العالم، الصحة والستر. ايش قد عمرك حجي؟ عمري يمكن بال70، 80 هيك. الله يعطيك الصحة. مواليد 46. الله يعطيك الصحة وطولة العمر إن شاء الله عمو، وإن شاء الله أريدك تدعي لنا حجي، تدعي للناس اللي ان شاء الله بياها الكاظم بن جعفر يستر العالم كله، مو بس انا ولا انت وياك العالم. الله يسلمك. هاي رسالة انه جسر ديالى هاي تخدم رسالة. بناسها. صحة للعالم يعطيها ويستر عليها ويودي يرجعون لاهلهم سالمين وستر وعافيه. ان شاء الله يا ربي. الله يخليك. رسالة عظيمة هاي للجميع، انه منطقة جسر ديالى تخدم الامام الكاظم عليه السلام والمشاية برجالها. 20 سنة هاي استاذ نبيل وجماعه ذولا، جماعتنا كلهم ذولا، احنا ذولا الدياله ذولا عشرة وطويلة وخدمه واصدقاء قاعدة ومواصلات بين العشائر. موفقين ان شاء الله. الله يسهل عليك. شكرا للجميع، وان شاء الله يا رب وصلت الرسالة انه منطقة جسر ديالى تخدم زوار الامام الكاظم عليه السلام بشيابها، بنسائها، بشبابها، بابنائها. الزوار ان شاء الله ترجع من الكاظم، ترجع لاهلها بسلامه وصحة وعافيه. ان شاء الله يا رب. وللكل، هاي كل العراقيين، مو بس احنا.